راه انا سميتي ندى، انا اللي اسست هذا البروجي هذا. هو راه بروجي باش نقول صراحه بروجي جديد، يلا خدمنا عليه هذه واحد 5 شهور وحنا كنخدموا عليه، وما كناش كنتصوروا يقدر ينجح في هذه الفتره اللي هي قصيره بزاف، ولكن الحمد لله كلشي دار لنا الجهد ديالو، لي بارتنير كاملين ساعدونا، وتنظن بهاد القوه زعما ديال كلشي اللي قدرنا زعما نشوفوا هذا البروجي. المهم امسين على ما يحطونا لو سوبور. انا نبغي ندير لكم واحد قصه اللي كنظن تقدر تعطي لكم شي صوره ديال علاش كنديروا هذا البروجي كامل. انا دابا خدامه، يجي واحد 2 عامين وانا خدامه، وواحد النهار دوك مشيت للخدمه بكري في الصباح، ويلا وصلت للخدمه ونلقى فيها لي ريك على الصباح، والمديره كاينه والناس كاينين ولي ريونيون وداكشي، وما لقيتش باش نمشي نجبر اولويز، ما كانش ممكن. كان عندنا بزاف ديال لي ديسكسيون لي ريونيون داكشي. بقيت صابره واحد 6 سوايع على ما جات الغدا. ملي جات الغدا مشيت كنجري كنقلب على شي مرجان، المهم شويه حنا في معارف، كنت كنقلب جبرت واحد. دخلت جيت نشري اولويز واحد 15 درهم باش خرجتها، الحمد لله كانت معايا. ولكن غير داك الصباح كيفاش داز ليا طويل، لان ما جبرتش داك اولويز، وكيفاش ما كنتش الاز، كنت باغيه غير نكون في الدار ونكون بوحدي. ومني دوز داك النهار فريمون حسيت بشنو كتقدر تحس شي بنت اللي مثلا كتكون هي في دي زوندغوا بعاد بزاف بحال هاد الفيلاج اللي غنمشيو له حنا غدا ان شاء الله، فين ما كيكونش كاع عندهم اولويز، ما كيكونش كاع عندهم اكسي باردون داك اولويز. وحتى الا كان كيبقى واحد الضغط المادي، لان راه ماشي سهله تخرج واحد 15 ولا 20 درهم كل شهر، يا ماشي حتى كل شهر، بناتنا اللي غير كيجيو كل 20 يوم يلا كتساليهم كترتاح شويه كيعاود يجيو يا سي دو سي. دوك كل 20 جور بحال هكا تبقى تخرج هاد الفلوس، هذا هي ماشي شي حاجه سهله. دونك اون ميم طون حنا كنت انا كنفكر في هذا البروجي، وكنت كنسمع لي فيديو ديال ساره بن بوسان اللي غتهضر حتى هي من بعد، اللي كانت كتهضر على هذه القضيه ديال البنات اللي ما عندهمش اكسي لا الاولويز وما عندهمش الفلوس باش يقدروا يتمكنوا يشريو هاد الاولويز. ومن تما كنت اوسي بديت كنستعمل هاد لي كولوت مونسترويل، دوك اللي غنهضروا عليهم حتى هما من بعد. ومن بقينا كنخمو قلنا هذا يقدر يكون شي حل لهاد القضيه هذه. وباش نشرح لكم اوسي راه حنا ماشي الولا، الحمد لله هادشي راه ديجا كيقوموا به بزاف ديال الجمعيات في المغرب وفي الخارج اوسي. دونك حنا ان شاء الله كنتمنوا نقدروا نديروا هادشي على المده. الوغ انا سميتي ساره بن موسى، انا المؤسسه ديال واحد الحركه اللي سميتها حاشاك. الوغ عندي واحد السؤال بغيت نسول لكم هنا، شكون فيكم حق عليه في حياته ضر الحيض يهزيتو؟ توا واخا نتوما لا حشمتيو، علاش كتحشموا؟ الا حنا هنا اليوم باش نهضروا على داكشي، ماشي باش نحشموا فيهم. دونك نتوما كلكم واخا، ودابا شكون فيكم كيحشم؟ وكاينين بزاف فيكم اللي كيحشم. شكون فيكم كيحشم يمشي يشري الفوطه صحيه في بيسي؟ كاين كثر الناس اللي ما كيحشموش، الناس اللي عندهم لي غير. نتوما كلكم عندي واحد السؤال، علاش كتحشمي؟ نقول هادشي عيب هاد الدم الحيض عيب، هاد الدم الحيض دم الحياه، هاد الدم اللي كيعاونك باش تولدي عيب. تعجبني نقولها الهضره على العيالات، مابغاش شي واحد الرجاله بحال هكا نقولها على العيالات. علاش؟ كيفاش كتولدي؟ ماشي راجل، لا خصك راجل وخصك لي غير، لا هادي الصح. واخا وهاد الحركه حاشاك درتها باش نخدم على هاد المشاكل، على هاد الحشومه اللي كاين في لي غير. باسكو حنا المشكل اللي عندنا حنا في المغرب ملي كيكون عندنا لي غير كنقول لهم في حق الشهر حاشاك، خصكم تحيدوا هذيك الكلمات حاشاك، راه ما تحشموش على الدم الحيض، راه مكتوبه في القران الكريم، راه الدم هو دم الحياه ماشي عيب، خصنا نفرحوا عليه. خصنا ما كاين غير البنت، ما كاين غير المراه يمكن لها تولد، الرجال ما يمكن ليهمش. الا ما عندناش هاد الدم ما يمكنناش نولدوا. راه بقاو تفكروا على داكشي وتقول وتفرحوا عليه وما تبقاوش تحشموا. واخا
أسست لا مارك ليبري اللي هي ماركة الملابس الداخلية خاصة بالدورة الشهرية مع غيتا واحدة أخرى ولكن ما كانش ممكن تكون معنا اليوم. وغنشوفوا كيفاش هاد السراويل الدورية يمكنهم يكونوا حل للمرأة النساء. غنشوفوا كيفاش كيستعملوا. نوري لكم دابا هاد الملابس. هذا لباس داخلي خاص بالدورة الشهرية، تيبان بحال لباس داخلي عادي مكون بالقطن وباين بحال لباس داخلي كلاسيكي اللي كنلبسو كل نهار. وهذا لباس داخلي كيعوض المناديل الصحيه الكلاسيكيه اللي تنلقاو في السوبر مارشي ولا في البيسري، وتنقدروا نلبسوهم حتى 12 ساعه. تقدر تلبسوهم في الصباح وتبدلوهم حتى الليل. دابا غتكونوا كتسائلوا كيفاش هذا اللباس الداخلي اللي هو تيبان لباس عادي يمكن له يمتص كميه ديال الدم ويحميك ضد التسربات. غنشوفوا كيفاش مكونين. هو ثوب مصوب بثوب القطن، وفي قلب هذا اللباس كاينين 3 ديال الاثواب. اولا الثوب اللي تيقيس البشره ديالك هو القطن، دونك الدم تيدخل داك الثوب وتيهبط الثوب الثاني اللي هو البامبو اللي هو ثوب طبيعي ومعروف ثوب انتيسيبتيك. شنو هو انتيسيبتيك؟ هو ما تيخليش داك البكتيريا تديفلوبا فيها. فوالا دونك هذا البامبو هو اللي غادي يمتص داك سيلان الدم وغادي يحميك ضد التسربات. وثالثا الثوب الثالث هو ثوب امبيرميابل اللي ما تيخليش يدوز الدم ولا ما تيخليش يدوز الدم، تيحبس الدم. عندنا طريقه ديال التصبيغ مهمه بسيطه ولكن مهمه باش تحافظ عليها. خصك تتبع هذه الطريقه. ملي كتستعمل هذا اللباس الداخلي كدوز به باغ النهار كله كيعمر، كتشلو بالماء بارد حتى تيصفى الماء، ما تبقاش قاعد الماء تيرجع ديال. ملي كيصفى الماء عندك سواء كديرو في الماكينه الا عندك شي ماكينه خدامه كديرو معاه، ولا كتصبنو باليد بطريقه عاديه بصابون عادي بحال اريال ولا تيد. غير حنا تنصحوا ما نستعملوش داك الصابون الحجره حيت يقدر يفسد داك اللباس الداخلي. وثالثا تنخليو نشفوهم بطريقه طبيعيه اللي هي الشمس عادي، ما تنستعملوش مجفف الملابس ولا الحداده ولا شوفاج حيت ما تيبغيش السخونيه. دونك شفنا كيفاش كيتستعملوا، شفنا كيفاش كيتصبنوا. غنشوفوا علاش خصنا نختاروا هاد السراويل الداخليه في عوض داك المناديل الصحيه الكلاسيكيه. اولا هي اقتصاديه، كنشريو 3 ولا 4 ديال هاد اللباس الداخلي وتنشريوهم مره واحده. دونك ما تنبقاوش تنشريو كل شهر، تنمشيو نشريو هاد المناديل الصحيه تنشريوهم مره. يقدر يبان لكم الثمن شويه طالع، ولكن هذاك الثمن غادي نشريوه مره واحده وما تنعاودش نشريوه. دونك تنقوموا باقتصاد، ولكن تيكون حتى اقتصاد نفسي. دابا هاد اللباس الداخلي تيكون في البلاكار ديالك ولا في المجر، ما كتبقاش تفكر كل شهر خصني نمشي نشري المناديل الصحيه، ولا تقدر تتفاجئ شي نهار ما كنتيش كتساينهم تيجيوك ما عندكش، تقدر ما تلقى البيسري شاد وتبقى حاصله. دونك هاد اللباس الداخلي شي حاجه كتلقاه في البلاكار ديالك. ثانيا يحمي الجسم. شفنا هذوك الاثواب اللي كيستعملوا هما اثواب طبيعيين اللي تحميوك ضد الحساسيه، ضد سيلان، ضد الروائح الكريهه. دونك فريمون تحمي الجسم وتخليك فريمون مرتاحه. ودوك هما مريحين، تقدر تبات بهم، تقدر دير الرياضه بهم، تقدر تسافر بهم وانت مرتاحه. كتنسى بان راك فيك الدوره الشهريه، راه
راك في الدوره الشهريه ديالك. وشي حاجه وسي مهمه جدا، حنا تنعرفوا شحال كنروحوا كل شهر في المنازل الصحيه. دابا بهاد الملابس الداخليه ما تنبقاوش نرميو، دونك تنحافظوا على البيئه. دابا تنبقاو نروحوا كل شهر تنضروا البيئه، وبهاد الملابس ما تنصبنوهم نعاود نستعملوهم، ونقدروا الا حافظنا عليهم نقدروا نخليوهم حتى 7 سنين. دونك فريمون كتحافظ على البيئه وكتحس براحه كبيره. ودابا غنشوفوا علاش نختاروا لا مارك ليبري، هاد لا مارك اللي اسسنا هاد العام. هاد لا مارك ليبري هي صوبناها فريمون لكل النساء، من البنيتات الصغار من 10 سنين حتى المراه الكبيره ولا المراه اللي شويه عامره. دوك درنا فريمون لي طاي كلهم من طاي 32 حتى 52. درنا ثمن مناسب، هذا اللباس داخلي تيبدا من 150 درهم، الثمن تيتغير على حسب التدفق ديالك ولا الموديل اللي غادي تختار، مي تقدر تاخذها ب 150 درهم. ودرنا دي باك ديال 3 تيكونوا ارخص الا خديتي 3. دم الحيض غنفكركم ان دم الحيض هو ماشي دم قادر، كيخرج نقي، كيكون لا ماتير اللي مصوب بهذاك الدم ماشي بحال الدم ديالنا اللي تنشرحو تنشوفوه. علاش؟ حيت تيخرج من الرحم، والرحم فيه بعض الافرازات تيكونوا لاصقين في الدم. كاين بعض الجزيئات ديال بطانه الرحم هما تيطيحوا مع داك الدم. داكشي علاش السائل هو ما تيتكبدش، ما فيهش واحد البروتينات تيجعلوا الدم تيتجمد. دونك السائل ما تيتكبدش كسوا في داخل المهبل ولا خارج المهبل. اللون ديالو حتى هو تيكون يقدر يكون كحل، يقدر يكون حمار، يقدر يكون غوز زعما ما بين ولا كلير زعما فاتح، حيت كيكون مخلط مع الافرازات اللي قلت لكم. داكشي علاش الالوان ديالو كتقدر تكون مختلفه، وماشي معناتها انه حاجه ماشي طبيعيه ولا حاجه بحال المرض. الرائحه ديالو حتى هي تتكون زعما معينه، عندها واحد الرائحه معينه على هذيك التكونات ديالو. المكونات ديالو كتكون مختلفه على الدم العادي، ومعلوم ماشي ان من العادي ان ريحته تكون خايبه، ماشي بحال ريحه الحوت. دونك خصها تكون ريحه طبيعيه. اون فوا الريحه تتولي خايبه ديك الساعات راه سي ان بروبليم كيولي مشكل. السلام عليكم، معكم دكتوره منى كنفاوي، اخصائيه في امراض النساء والتوليد. انا جيت اليوم تعرضوا عليا لاسوسياسيون ديال نوفيلير ولاسوسياسيون ام كلثوم باش نقدم واحد لو سوجي عنده علاقه بنقص الوسائل الماديه عند النساء والعواقب ديالها خلال العاده الشهريه. دونك تبارك الله العيالات كانوا موجودين بكثره اليوم. دونك قدمت لهم واحد البريزونطاسيون على وسائل النظافه خلال العاده الشهريه، القواعد اللي خصهم يديروا، العواقب الا ما كانش ديك النظافه. صراحه كانوا متقبلين بزاف هذا الموضوع، كانوا تساؤلات كثار، كان حوار من بعد ما بيناتنا. الناس استفدوا، سولوا، وكانوا فريمون متقبلين هذا الموضوع. السلام، أنا غيتا، أسست مع غيتا ماركة ليبري اللي هي ماركة الملابس الداخلية خاصة بالدورة الشهرية. هاد الملابس بحال لباس داخلي عادي، ولكن في قلبه أتواب اللي تيحميوك في الدورة الشهرية، اللي ما كتحش بهم بالبلال، ما كتحش بالروائح الكارهة، تيكونوا فريمون مرتاحين، وكتشريهم مرة واحدة وكيدوموا لك حتى ل7 سنين. كيتصبنوا، كتلبسهم كتصبنوا، تقدر تبقى بهم النهار كله حتى 12 ساعة على حسب التدفق ديال كل وحدة، وفريمون كترتاح بهم وما كتحسش بالحساسيه. وشي حاجه اللي هي اقتصاديه حيت كتشريها مره واحده وكتشري 3 باغ اكزومبل كتبقاو عندك حتى 7 سنين. دونك با بوزوان دو تشريهم كل شهر. دونك فريمون كترتاح في داك المده ديال الدوره الشهريه.